السلام عليكم. مرحبا بكم على قناتي. معكم محمد خلي، وهذا فيديو موجه بالنسبة للتلاميذ ديال سنة أولى بكالوريا علوم تجريبية خيار فرنسي، اللي غادي نناقشوا فيه لا سيديمونطاسيون بالنسبة للكور ديال علوم الحياة والأرض. غادي نتعرفوا على لي ديفيرونت ميليو اللي توقع فيهم السيديمونطاسيون، شنو هما لي بارامتر اللي يتحكموا في هاد لا سيديمونطاسيون. يعني هذا غير غادي تكون انتروداكسيون بالنسبه لباقي الوحدات ان شاء الله. نبداو على بركه الله. غادي نبداو بلي فاكتور ديتيرمينون دو لا سيديمونطاسيون، يعني شنو هما هاد لي فاكتور اللي يتحكموا في لا سيديمونطاسيون. فاش نهضر على لا سيديمونطاسيون عندي تنهضر على واحد البارامتر ولا واحد الفاكتور برينسيبال اللي هو لو كوروندون، يعني داك التيار ديال الماء تيلعب دور كبير في هاد لا سيديمونطاسيون. السيديمونطاسيون هي الرواسب، يعني فاش نقول شي حاجه ترسبات يعني في الاول سبقها الترونسبور الى غير ذلك، يعني تتبقى لها الترونسبور من بعد السيديمونطاسيون. هذه واحد ليكسبيريونس اللي غادي نحاول نفهم منها هاد لي بارامتر ولا لي فاكتور ديتيرمينو لا سيديمونطاسيون. خدينا واحد البلون اللي هو انكليني عنده واحد الهوتور اش، وحطينا اون ديبوز ان ميلونج ديليمون ديتريتيك، حطينا واحد دي زيليمون اللي عندهم طاي مختلفه، لو طاي فاري. on applique un corondon et on détermine la masse des éléments transportés selon la valeur de h. يعني من بعد طبقنا عليهم واحد الكوروندو، واحد التيار ديال الماء، ومن بعد حددنا لا ماس ديالهم على حساب هذاك الفالور اش، على حساب هذاك الهوتور اش. كما تشوفوا الطابلو اللي تيبين الريزلتا، هاد لي زيليمون كما قلنا هما عندهم لا طايليات خباريه مختلفه، وحتى لو تيب ديالهم راه مختلف. عندنا الصابل، غايو، غالي الى غير ذلك. كوم انتربريتاسيون، كل ما كانوا بلي اش اي غرون، كل ما كان هذاك اش كبير يعني هذاك الارتفاع كبير. تخيلوا معايا بحال واحد الجبل، يعني مثلا ارتفاع كبير بزاف، كل ما كانت هذاك لا كونتيتي دي زيليمون ترونسبورتي الى لو طاي اوغمون. يعني كل ما كان هذاك الارتفاع كبير، كل ما تكون هذيك لا طاي ديال هذوك لي زيليمون ترونسبورتي ايوا الطاي ديالهم كبيره. يعني من الجبل طلقت واحد الحجره، يعني راه غتمشي واحد المسافه عاد غادي تترسب، بعدا غتوقف، ماشي بحال العكس. يعني الا كان طلقتها من واحد الارتفاع اللي هو صغير، غتلقى واحد المسافه صغيره وغادي توقف. يعني اكوز دو لا فورس دي كورون كي سيليب. يعني هنا اللي بغيت قلنا لانتربريتاسيون ان هذاك الارتفاع اش كل ما كان كبير، كل ما تبقى هذوك لي زيليمون تبقى لهم ترونسبور واحد المسافه اللي هي كبيره، وكل ما حتى هذاك لا طاي ديالهم يعني تكون كبيره وتيوقع لهم ديبلاسمون. كون كونكليزيون، لا فورس دي كورون et la taille des sédiments sont deux facteurs déterminants de la sédimentation. يعني جوج الحوايج اللي خاصنا نشدو. يعني من لي فاكتور ديتيرمينو ديال هاد لي سيديمونطاسيون عندنا جوج، عندنا لا فورس دي كورون، قوه هذاك التيار ديال الماء، et la taille des sédiments. كل ما كانت لو بوا صغير من هذيك لا فيتاس كاين عندنا واحد ترونسبور، وكل ما كان هذاك لو بوا كبر من لا فيتاس راه عندنا سيديمونطاسيون. هادشي اللي كاين، هذه هي الشيمه اللي خاصنا نشدو. يعني كل ما كانت بي صغار من في راه كاين ترونسبور، كل ما كانت بي كبر من في راه كاينه سيديمونطاسيون. هذه واحد الشيمه اللي تتبين تروا دومين اللي غنهضروا عليهم، هما ليغوزيون، ترونسبور و سيديمونطاسيون. كما تشوفوا كل ما كانت هذيك لا طاي صغيره ديال لي زيليمون مثلا تتبقى لهم ترونسبور، وكل ما كانت لا طاي غادي تكبر راه تتوقع لهم سيديمونطاسيون. نفس الهضره اللي شفنا في الديابوزيتيف اللي سبق. سيديمونطاسيون دون لي زو كورون، فاش نهضر على لي زو كورون، لي زو كورون راه تنقصد بهم هما لي فلوف، لي ريفيير، لي رويسو، يعني كيتحركوا لي زو كورون. كاينه واحد لا فيتاس، لا فيتاس دي كورون ديميني دو لامون و نافال، يعني من الفوق و نامون لتحت لي و نافال. يعني لا فيتاس تخيل بحال واحد الجبل، يعني من الفوق ديال الجبل طلقتي الا كان جاي واحد فلوف ديز واحد الواد ولا، راه لا فيتاس ديالو تكون كبيره، يعني على حساب ديك لا بونط اللي انا طالعه لحد ديك لا بونط تنقص، وحتى لا فيتاس دي كورون تنقص. سو كي بروفوك يعني ان granoclassement ou une sédimentation horizontale des éléments transportés.
يعني اون امون حتى اون افال عندنا واحد غانو كلاسمون هوريزونتال، يعني عندنا بحال واحد الترتيب ديال هادوك لي سيديمون ولا هادوك لي زيليمون اللي غتوقع عليهم سيديمونطاسيون، عندي بحال واحد الترتيب ديالهم. الا مشيت من مثلا عندي اون امون حتى اون افال، راه هادوك لي زيليمون اللي عندهم طاي كبيره هما اللي تتوقع عليهم سيديمونطاسيون الاولين، بحال لي بلوك غافيير. لحد شويه تندير هذيك لاطاي تنصيب هاد لي زيليمون اللي عندهم لاطاي صغيره بحال الصابل، وفي الاخر كاع ديال لافال تلقى البو لي بو ولا داك الغيس هو اللي تلقى. لي بلي غران اون امون، يعني هادي اللي هذا هو الريزيمي ديال الهضره كامله، يعني هادوك لي زيليمون لي بلي غران تنصيبهم اون امون و لو كورون اي فور، يعني اون امون تيكونوا اللي خاص تشد في راسك ان اون امون تيكونوا عندنا دوك لي زيليمون اللي عندهم لاطاي كبيره، وحتى لو كورون تيكون فور يكون مجهد. il est plus fin، يعني les éléments les plus fins en aval ou le courant est faible. En aval تيكونوا عندنا اللي تيكون عندنا لو كورون بلي فيبل، وتيكونوا عندنا لي زيليمون اللي هما فان. اون امون تيكونوا عندنا لي زيليمون اللي هما بلي غران، وتيكونوا عندنا لو كورون بلي فور. عندنا سيديمونطاسيون دون لي زو ستاغنونت. فاش نهضروا على لي زو ستاغنونت هما لي زو اللي متيتحركوش، يعني لو كورون دو في هاد الحاله اما فيبل ولا ما كاينش. يعني هادي غادي تشد ان في لي زو ستاغنونت تيكون لو كورون دو اما ضعيف ولا ما كاينش. باش نهضر على لي زو ستاغنونت بحال خديتي واحد البرميل ودرتي فيه الماء ولا واحد البحيره، يعني الماء ما تيتحركش. في هاد الحاله تيكون عندنا ان غانو كلاسمون، هذوك لي سيديمون الرواسب تيترتبوا على حساب واحد لاطاي ولا ان غانو كلاسمون فيرتيكال. يعني شلنا في لي زو كورونت عندنا واحد غانو كلاسمون اللي هو هوريزونتال، اما في لي زو ستاغنونت عندنا غانو كلاسمون اللي هو فيرتيكال. يعني لي بلي غرو دوك لي سيديمون اللي هما بلي غرو تنصيبهم اون با، يعني في القاع ديال هذاك لاك ولا البلاصه اللي مجموع فيها هذاك لو، و لي بارتيكيل اللي هما بلي فان تنصيبهم اون هو يعني الفوق. عندنا لي ميليو سيديمونتير اكتيير. فاش نهضر على لي ميليو سيديمونتير اكتيير كاينين بزاف، منهم الميليو ماران. ميليو ماران جوج حوايج يتحكموا في الرواسب في الميليو ماران. عندنا البروفوندور ديالو، يعني بشحال هو عنده البروفوندور، وعندنا لا بروكسيميتي دي كونتينون، يعني القرب ديالو من اليابسه. يعني هذاك الميليو قريب منهم اليابسه، واش قريب اليابسه ولا بعيد، وحتى البروفوندور ديال هذاك لو اللي تيكون لنا داك الميليو ماران. بطبيعة الحال سي لو ميليو سيدونتير لو بلي لارج اي بلي امبورطون على سيرفاس دو لا تير، بطبيعة الحال لان لا سيرفاس ديال التير الاغلبيه ديالها تتكون من الماء. il est caractérisé par la proximité des continents et par la profondeur des eaux. هاد جوج لي بارامتر la proximité des continents et la profondeur des eaux ce qui influence sur la dynamique des eaux et le type des sédiments. هذه هي الفراز المهمه، انه الجوج البروفوندور دي زو و البروكسيميتي دي كونتينو هما اللي يتحكموا في هذيك لا ناتير و بيان لو تيب دي سيديمون. فيه بزاف ديال لي ميليو سيديمونتير مارين ديفيزي بليزيور زون. تنهضر على زون نيريتيك، زون بيلاجيك، زون ليتورال، يعني بزاف ديال لي زون اللي في هاد الميليو مارين. Comme remarque, les cils de carbone et de calcium dissous dans l'eau de meilleure passe de l'état soluble à l'état solide. Là, il y a une profondeur. Après cette profondeur de calcaire se dissout une sédiment que l'argile utilise. Derrière, il y a une remarque dissout dans l'eau de meilleure passe de l'état soluble à l'état solide. Et je l'ai fait. يعني هو داك البريسيون اللي كيكون في القاع ديال في البروفوندور، يعني من بعد داك البروفوندور ديال 5500 متر راه لو كالكير سو ديسو اون سيديمون كو لارجيل. يعني الكالكير ما تنصيبوش، يعني تنصيب نو سيديمون كو لارجيل الى سيليس. هادشي ما كاين.
Le milieu continental, on trouve différents milieux sédimentaires. Le milieu saharien, le vent fait le vent هو اللي يكون البارامتر كلي ولا اللي تلعب واحد الدور كبير في هذا الترونسبور. بطبيعة الحال لأن في الصحراء الريح هو اللي تلعب دور كبير في الترونسبور ديال دوك لي زيمون. Le vent est l'agent de transport principal et dans des sables aériens très fins formant des rides et des dunes géantes. عندنا في هذاك الرمال اللي يتحركوا في هذاك الميليو ديال ولا في الصحراء. الرمال اللي يتحركوا هاد الرمال اللي يتحركوا اما تعطيونا طبقات اللي هما دي كوش اللي هما فان يعني رقاق تتسموا دي ريد، ولا طبقات كبار تتسموا دي دين. هادو هما في الميليو الصحراوي هادو هما الجوج ديال الستركتير اللي كاين، اما لي ريد ولا لي دين، وعلى حساب بجوج تيتحكم فيهم البارامتر كلي ولا البارامتر برينسيبال دو ترونسبور اللي هو لو فون. لو ميليو فليفياتيل عندنا واحد لالتيتيد اللي هو في لامون هو الفوق دي فلوف. لو كورون تيكون كبير تيعطي ليغوزيون لي ديبو دي ليمون يعني غران طاي. يعني فاش نتسمع الميليو بما انه هو ميليو اللي فيه لو كورون راه غادي يكون عندنا غانوكلاسمون كيما شفنا غانوكلاسمون. اين فوا تسمع دي زون اللي هما كورون راه غانوكلاسمون عندك اوريزونتال يعني من لامون vers l'aval. L'aval يعني vers l'aval l'érosion continue ce qui permet on les s'approfondir au plus grand. La sédimentation se fait sur les rives en aval diminution. نفس الهضره تعاود يعني عندنا غانوكلاسمون اللي هو اوريزونتال لو لونغ دي فلوف ولا ديال هذاك النهر ولا الواد الى غير ذلك. لو ميليو لاكيستر يعني لي لاك يومبلي غانوكلاسمون يعني كيما شفنا قبل غانوكلاسمون غادي يكون عندنا فيرتيكال لاك لان لاك فيها لو ستاغنون. هذه هي الخاصيه اللي غادي تشد لو ستاغنون عندك غانوكلاسمون فيرتيكال. لو كورون عندك غانوكلاسمون اللي هو اوريزونتال. En plus des granoclassements verticaux, des éléments détritiques réussis par les lacs. نفس الفراز غادي تعاود. La sédimentation lacustre dépend des conditions climatiques, de profondeur et de la charge détritique reçue. Les milieux mixtes, غنشوفوا هاد les milieux mixtes اللي هما ce sont des milieux intermédiaires entre le continent et l'océan. جاو ما بين l'océan et le continent. عندنا دلتا تعني انبعاث ستركتير سيديمونتير كي كوني ان فورت اكيميلاسيون دي سيديمون. هاد الدلتا بما انهم جاو ما بين الكونتينون و لوسيون يعني جاو ما بين اليابسه وجاو ما بين البحر ولا بما انه جاو في الوسط يعني راه تيتعرضوا لي زانفلونس من لوسيون تيتعرضوا لي زانفلونس من حتى لا شارج ديتريتيك غادي تكون كبيره هنا حتى لا شارج حتى لاكيميلاسيون دي سيديمون غتكون كبيره. الكميه ديال السيديمون غتكون كبيره. الدلتا ايتين باس ستركتير سيديمونتير كيكون ان فورت اكيميلاسيون كيما قلنا سيديمون سويت على ديمينسيون دو لا فيتيس دي كورون يعني غادي تمشي عندك لو كورون بواحد لا فيتيس كبيره توصل لها الدلتا تنقص لا فيتيس ديالو يعني كاع داك لي سيديمون اللي جايين معاه غادي يحطون فيها الدلتا حتى لاكيميلاسيون دي سيديمون غادي تكون كبيره بزاف بحال الدلتا ديال النيل. يعني الدلتا تتشكل من ثلاثه ديال لي بارتي. الدلتا تتشكل من ثلاثه ديال لي بارتي. عندنا لا بلين الدلتا هيك اللي هي اورلو يعني خارجه من الماء. فالبارتي كاين اللي غيش اللي هما لي زارجي اللي هما غيش بالماتير اورغانيك فيجيتال بحال هذوك الاوراق ديال الشجر الاغصان يعني كيكونوا مجموعين في داك الجانب اللي حدا الماء دونو بوتي كانو الى غير ذلك. لو فرون دلتا هيك يعني بحال الجبهه ديال هذيك الدلتا. هنا تيكون عندنا لانتراكسيون يعني ولا هنا اسو نيفو سافرونت هذوك لي زودوس. واش نهضر على لي زودوس هما المياه العذبيه اللي جايين من لي كونتينو حقاش قلنا الدلتا هي داك لانتراكسيون ما بين لي زو ديال الكونتينو و لي زو مارين. اسو نيفو سافرونت لي زو دوس اي لي زو سالي. واش نهضر على لي زو سالي هما المياه اللي مالحين يعني جايين من اماكن ديال البحر ولا. La charge sédimentaire dépose يعني sable et argile très fin.
فهاد الفخون ديال طايق تنصيب التيب ديال سيديمون تيتكون من لي صابل الى لارجي. عندنا البخو ديلتا ولا هو لو ديبي ديال الدلتا، فيه هو اللي فيه لا ترانزيسيون اونتر بلاطو كونتينونتال، يعني هو البداية ديال هذاك الدلتا تتكون هو من لي زارجين وبيان لي ليمون اللي هما لي بارتيكيل اللي هما تري فان. لا لو لاغين في هذه الحالة هو واحد الميليو où le milieu marine se trouve piégé temporairement sans alimentation grâce à une barrière naturelle. يعني مثلا باش نفهموا هاد اللاغين تخيلوا معايا الاحواض ديال الملحه، يعني الاحواض ديال الملحه تجيب البحر الماء، وفي هاد الاحواض نحبسوا واحد شويه ديال الماء، يعني لو مارين سو تروف بييجي تمبوريرمون. علاش قلنا سون اليمونطاسيون غراس ان بارير ناتورال؟ لان دوك الاحواض الانسان اللي دارهم باش يجبد الملحه، يعني كاين واحد البارير اللي ناتورال. اكزامبل لا لاغين ديال والديه يعني اللي كاينه في الجديده، حتى هي تتكون بزاف ديال لي زون بحال لي زون دو كونتاكت افيك لوسيون، لاغين بارير دو سابل، واحد البارير تيكون معوض من الصابل داكشي علاش كنا ناتيغال، باسان دو سيل البلاصه فين يتجمع داك الماء، يعني هذاك لو اللي تيكون مجموع تيوقع عليه ليفابوراسيون التبخر. لي ديفيرونت سيل سوليبل دو لو كريستاليز، يعني تبقى لهم كريستاليزاسيون باش يعطيونا داك الشكل ديال الماء، وتيعطيونا حتى لي غوش اللي هما سيديمونتير اللي تيميزوا هاد لاغي بحال الجيم بحال الجيبس الى غير ذلك. هنا سالا هاد لو بروميي كور ديال لي موجه بالنسبه للطلبه ولا التلاميذ ديال سنه اولى بكالوريا علوم تجريبيه اللي ناقشنا فيه الدرس اللي تتعلق، هذه غير انتروداكسيون بالنسبه للدرس اللي يتعلق بالسيديمونطاسيون. نتمنى الى عجبك لا فيديو دير اشتراك بالقناه، لايك وتبارطاجي مع لي زامي ديالك، وتخلي لي التساؤلات ديالك سواء اسفل الفيديو او على الصفحه ديالي فيسبوك، يعني شنو هما لي كور اللي بغيتي ندير عليهم دي فيديو في الايام المقبله ان شاء الله. عندك شي تساؤل ملاحظه يعني اكتب ليا وغادي نقرا وغادي نجاوبك ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.